بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم في هذا الفيديو جديد من درس الاحتمال السنة الثانية بكالوريا، واللي من خلاله باش تشوفوا واحد التمرين، نصحوا التمرين ديال الاحتمال. فتبعوا معايا. Une urne contient 2 boules jaunes et 3 boules rouges et 3 boules noires. On tire simultanément et au hasard 3 boules de l'urne. يعني الصندوق كيحتوي على كرتين صفراء وثلاث كرات حمراء وثلاث كرات سوداء. نسحب يعني سيميلطانمون بالتأني، نسحب بالتأني وعشوائيا 3 كرات من الصندوق. Quelle est la probabilité des événements suivants؟ يعني ما هو الاحتمال ديال الأحداث التالية؟ الحدث الأول نسميوه A، هو تيغي 3 بول دو ميم كولور، يعني نسحبوا 3 كرات يكونوا من نفس اللون. إذا عندي هنايا هذا ريسيبيون فيه كريتين جون، 3 روج، 3 نوار. نسميو هذا الحدث الأول هو حدث A، سي تيغي 3 بول de même couleur. Alors, P de A, شنو كيساوي؟ P de A égale cardinal de A sur cardinal de oméga. C'est-à-dire les cas favorables sur les cas possibles. هاد الكاردينال دو اوميغا كنلقاوها في A و B و C، هذا نحسبوه هنايا. الكاردينال دو اوميغا égale quoi؟ égale يعني دي كا بوسيبل نسحبوا 3 من بين 8، c'est-à-dire combinaison C 3 parmi 8. علاش درنا C؟ باسكو سيميلطانمون ملي كندير بالتتابع كنديرو A. alors C 3 8 égale quoi؟ 8 fois 7 fois 6 sur 3 fois 2 égale 6 égale 56. Alors, le cardinal de A égale les cas favorables. يعني باش يكونوا جوج ديال الكرات من نفس اللون، soit je tire les 3 noirs, soit les 3 rouges. Et je peux pas tirer 3 jaunes parce que j'ai que 2 jaunes. يعني كنسحب جوج 3 من بين هاد 3 كحلين، ou bien je tire 3 rouges parmi les 3 rouges. الاحتمال دائما ou هي plus. ou c'est plus et 6 fois، أو زائد و تفضنا هي في. Alors, sur cardinal de oméga, il y a 56 égale C3 c'est 1 plus C3 c'est 1 sur 56 égale 2 sur 56, c'est-à-dire 1 sur 28. Alors, P de A égale 1 sur 28. Maintenant, on calcule la probabilité B. B, c'est tirer 3 boules. 3 boules, 2 à 2 distincts. C'est-à-dire, سحب 3 كرات يعني مختلفين في اللون مثنى. ما معنى مختلفين في اللون مثنى؟ يعني خصهم يكونوا الألوان كلهم مختلفين. دابا إلا قلنا وحدة جون، وحدة غوج، وحدة جون، هادوما كولور ديفيرون، ولكن ماشي مثنى، ماشي 2 à 2. مثنى ما خصناش نلقاو شي جوج بحال عندنا جون. نو، خصنا نلقى هنايا مثلا ان روج جون، نوار روج جون. Maintenant, vraiment c'est 2 à 2 distincts. مثنى مختلفين اللون. alors الحالة اللي كاينة في الاحتمال ديال بي، إما نقدر نتيري
يعني وحدة صفراء وحدة حمراء ووحدة كحلة، ما عنديش شي احتمال آخر. c'est-à-dire P de B égale quoi? Égale cardinal de B sur cardinal de oméga. Cardinal de B, c'est-à-dire je tire un parmi les deux jaunes. A, c'est pas O, c'est A. Un parmi une boule parmi les trois rouges et une boule parmi les trois noirs sur le cardinal de oméga, c'est 56 égale 2 fois 3 c'est 6 fois 3 18 sur 56, c'est-à-dire 9 sur 28. Alors la probabilité de B, c'est 9 sur 28. Maintenant, la probabilité C, tirer au moins une boule rouge. Tirer au moins une boule rouge. يعني الاحتمال C هو أننا نسحبوا على الأقل كرة واحدة حمراء. على الأقل كرة واحدة حمراء. ما معنى على الأقل كرة واحدة حمراء؟ يعني إما تكون وحدة حمراء وجوج ماشي حمرين، ou bien deux rouges, troisième non rouge, ou bien les trois rouges. R bar, c'est-à-dire non rouge, le contraire de rouge. Alors ici il y a deux cas possibles. إذا هنا عندنا جوج الحالات، إما نستعملوا الحالة هذه أو نستعملوا لو كونتخير، يعني المضاد. بي ديال سي كيساوي واحد ناقص بي ديال سي بار. إذا حنا نشوفوا الطريقة هذه ونشوفوا الطريقة هذه هي السهلة، ولكن حنا نشوفوهم بجوجهم غير باش ندربوا كيفاش نحسبوا الاحتمال. الوغ شنو هو لو كونتخير ديال تيغي او موان اون بول روج، يعني على الاقل كره حمراء؟ شنو الضد ديالها؟ هو ما تكون عندي حتى وحده حمراء، يعني نسحب 3 الكرات ما تكون حتى وحده حمراء، يعني تكون عندي بحال هكذا ار بار بار بار. نحسبوا بي دو سي ديال هذه. الوغ بي دو سي ايكال كوا؟ P de C bar égale cardinal de C bar sur cardinal de oméga égale. باش نسحب ما تكون عندي حتى وحده حمراء، يعني خصني ناخذ 3 الكرات parmi ما نقولش parmi les 5 باسكو عندي 3 حمرين وخمسة ماشي حمرين، أنا خصني ناخد 3 من هاد اللي ماشي حمرين. فهم؟ c'est-à-dire 3 parmi 5 sur oméga 56 égale 5 fois 4 fois 3 sur 3 fois 2 égale 3, 3, 10. C'est-à-dire P de C égale 1 moins P de C bar égale 1. Alors c'est 10 sur 56. 1 moins 10 sur 56 égale 56 moins 10 sur 56
égale 46 sur 56. إذا الاحتمال ديال سي هو 46 على 56. مفهوم؟ دابا نستعملوا هاد الطريقة هادي، ما نديروش الكونتخير. الطريقة هادية نقيدو عندنا هنايا بي دو سي إيكال 46 sur 56. Alors P de C égale cardinal de C sur cardinal de oméga, les cas favorables sur les cas possibles, égale le premier cas أننا نسحبوا وحدة حمراء وجوج ماشي حمرين، يعني ناخذ وحدة من بين ثلاثة، وحدة من بين ثلاثة حمرين اي جوج من بين خمسة اللي ماشي حمرين، جوج من بين خمسة اللي ماشي حمرين، او بيان هاد او هادية هي بليس، او بيان جوج حمرين دو rouge, c'est-à-dire je tire deux rouges parmi les trois, deux parmi les trois rouges, et c'est fois une parmi les cinq non rouges, ou bien je tire les trois rouges, c'est-à-dire les trois parmi les trois, c'est 3 sur cardinal de oméga, c'est 56, égale, c'est un 3, c'est 3 fois 5 fois 4 sur 2, plus 3 fois 2 sur 2 fois 5, plus c'est 3, c'est 1 sur 56, égale 3 fois 20 sur 2, c'est 3 fois 10, c'est 30, plus 3 fois 5, c'est 15, plus 1 sur 56 égale 45, 46 sur 56. Oui, c'est نفس النتيجة اللي لقيناها اللي حسبنا بالبار. Deuxième question, soit x la variable aléatoire correspondant au nombre de boules rouges tirées. Déterminer la loi de probabilité de x. ليكن x يعني هو واحد المتغير عشوائي المتعلق بعدد سحب الكريات الحمراء. نحدو قانون احتمال x. Déterminer la loi de la probabilité de x. Alors قانون الاحتمال ديال x في هذه الحالة شنو هو؟ بي دو x يساوي يعني الحالات اللي يقدر يساويها x هنايا شنو هو؟ يعني إما نقدر نسحبو يعني حتى كرة تكون حمراء، زيرو كرة حمراء صفر، أو كرة وحدة حمراء، أو جوج حمرين، أو ثلاثة حمرين. B déterminer les valeurs typiques de x. نشوفوا les valeurs مثلا P de x égale 0. في هذه الحالة ما عندنا حتى وحدة حمراء، الكرات مسحوبين هما هذوما R بار R بار R بار، يعني الكرات ثلاثة ماشي حمرين. إذا شنو غادي يساوي لي هنا؟ ثلاثة د الكرات، يعني غناخدو ثلاثة د الكرات من بين هاد الخمسة هذوما نحيدوهم، ثلاثة من بين هاد جوج صفاين وثلاثة اللي كحلين، يعني ثلاثة من بين خمسة على كاردينال دو أوميغا إيكال يعني 5 fois 4 fois 3 sur 3 fois 2 sur 56 égale 10 sur 56 égale 5 sur 28. إذا P de x égale à 1 كيساوي يعني في هذه الحالة هذه قلنا عندي كرة وحدة اللي حمراء
وجوج ماشي حمرين، يعني تكون السي ديال باش ناخذ واحد من بين كرة واحدة من بين جوج حمرين، واحد من بين ثلاثة، وجوج من بين خمسة، يعني خمسة ماشي حمرين. على كاردينال أوميغا إيكال سي واحد ثلاثة هي ثلاثة، سي خمسة جوج اللي هي خمسة في ربعة على جوج على 56، إيكال خمسة في ربعة على جوج هي 10 في ثلاثة هي 30 على 56 إيكال 15/28. الحالة ديال جوج كرات حمرين بي دو إكس إيكال 2، يعني باش ناخذ جوج حمرين ار بار، يعني جوج حمرين وواحدة ماشي حمراء، يعني باش ناخذ جوج من بين ثلاثة حمرين ووحدة من بين خمسة اللي ماشي حمرين، على كادر ديال أوميغا سي ثلاثة جوج قلنا هي ثلاثة في جوج على جوج خمسة على 56 كادر ديال أوميغا اللي هي ثلاثة في خمسة 15 على 56. والحالة ديال ثلاثة ديال الكرات حمرين يعني بي دو إكس إيكال 3 إيكال، يعني باش ناخدو ثلاثة في هاد الحالة عندي كلشي حمرين ار، يعني باش ناخد ثلاثة حمرين من بين هاد ثلاثة، يعني سي 3 على الكاردينال ديال أوميغا اللي هي واحد على 56. إذا عندي في الحالة ديال إكس كيساوي 0 عندي 5 28 واحد 15 28 إكس كيساوي جوج 15 56 إكس كيساوي 3 1 56. التوتال ديال هادو 104 خص يكون هو واحد، إلا ما كانش واحد يعني عندنا شي خطأ. واحد و15 هي 16 نخليو مقام واحد 16 و30 هذيك نكتبوها، يعني واحد و15 هي 16 و30 هي 46 و10 هي 56 على 56 كتساوي واحد. هكذا كيسالي التمرين، وكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا.